عندي lag، عندي lag، عندي lag، عندي lag. لا شباب، فشفتوا شباب الفضول ايش سوى؟ ف yep شباب، طبعا اكتبوا لي اسوي هذا كيف. طبعا خرافي بمعنى الكلمة. يلا نطلع. okay شباب، هذا ال spawner. هسه راح افك اشوف يطلع لي. لا، طبعا شباب، respawn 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 مثل ما تشوفون. العفو. طبعا بطاطس وجزر وشغلات موجودة. هاي مال اني خليتها، يمكن من ال Nether جبتها. مثل ما تشوفون شباب، خلال ثواني respawn وا مجموعة من الزومبي، وينطيك زومبي، طبعا ينطيك level هواية. مثلا هسه اذا تذبح هذول يمكن راح يصير نص هذا الخط، يصير نصه. لا، ما صار ربعه. ف yep، يلا شباب نستكشف باقي الشغلات. هو بس باقي spawner مال skeleton وننهي الحلقة. حتى آسف تكون قصيرة لأن ماكو شي، يعني ما عندي فكرة بأول حلقة شو أسوي، أبني شي. فانتو اكتبوا لي بالتعليقات، واي واحد، راح اخلي رابط الفيسبوك بال description مالتي، اي واحد عنده فكرة بيت حلو. طبعا هذا البيت اللي شفتوه الحجري مؤقت، بس الاقي بيت حلو واجمع موارد واسوي عليه فيديو وابنيه. اذا حابين هم تدزون عندكم افكار، دزولي على الفيسبوك، رابط الصفحة بال description. وهذا شو اسمه spawner skeleton عبد الرحمن سواه spawner skeleton. طبعا ما مسوي مال الزومبي هيجي، بس هذا اكو على المي. طبعا جمعت هنا level، هم منها هم level جمعت. تشوفون تأفكون هنا فد 5 دقائق ويجيك. ف yep شباب، مثل ما تشوفون اكو مصادر ال level هنا يعني بال server هواية، مثلا spawner زومبي و skeleton. موجودين الشباب عدي ووسام، محمد هم كان موجود بس طلع، العفو شباب. طبعا شباب، اسف على السحب هاي الشهر، والله كنت تعبان كلش، وحتى اللابتوب مالي يعني ما كان يمي. Yep شباب، اسف الحلقة قصيرة. فمثل ما تشوفون، وصلت هنا نهاية الحلقة. اتمنى عجبتكم الحلقة. اكتبوا لي بالتعليقات آرائكم واقتراحاتكم شو اسوي بحلقة جاية، واشوفكم بأقرب وقت. السلام عليكم.